وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له جل عن الشبيه والمثيل والكف والنظير، ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه، أرسله ربه رحمة للعالمين وحجة على العباد أجمعين، فهدى الله تعالى به من الضلالة وبصر به من الجهالة وكثر به بعد القلة وأغنى به بعد العيلة، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين وأصحابه الغر الميامين. ما اتصلت عين بنظر ووعت أذن بخبر، وسلم تسليما كثيرا كثيرا. ثم الحمد لله الذي قال في كتابه الكريم: وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. وقال مصطفى صلى الله عليه وسلم: من أصبح آمنا في سربه معافا في جسده عنده طعام يومه فكأنما حيزت له الدنيا، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. أيها الأكارم والأفاضل وحضرات الحكم وإخوتي الأحبة، أريد اليوم أن ألقي أمام حضراتكم خطبة وجيزة حول الموضوع المحدد: أهمية الأمن والاستقرار للدول والمجتمعات. معاشر المسلمين، من أهم مقومات العيش الكريم ونيل القوة والتمكين والرقي والتعمير الاستقرار بكل أنواعه وفي كل مجالاته، ولا سيما في المجالين السياسي والاقتصادي، لأن من شأن اضطرابهما اضطراب حياة الناس، ولذلك يكثر في الاستعمال السياسي والاقتصادي استخدام كلمة الاستقرار. ذلك أن الاستقرار ضرورة من ضرورات العيش، وأدلة ذلك من الشرع والتاريخ والواقع أكثر من أن تحصر. والبلاد التي تكون مستقرة يفد الناس إليها ويرغبون فيها ويبذلون الغالي والنفيس لسكناها. ومن عظيم النعم التي بشر الله بها أهل الجنة الاستقرار فيها وعدم الخروج منها. يقول تعالى: أصحاب الجنة يومئذ خير مستقرا وأحسن مقيلا. وقال جل وعلا: خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما. ولولا أهمية الأمن والاستقرار في الجنة عند أهلها لما أغرى الله تبارك وتعالى عباده المؤمنين به. ولولا أن نعيم الجنة لا يكدره عند أهلها إلا خوفهم عدم استقراره لهم لما أمنهم الله تعالى من ذلك وأزال الخوف عنهم. يقول تعالى: لا يمسهم فيها نصب وما هم منها بمخرجين. عباد الله، وكل بلاد تفقد استقرارها وأمنها وتضطرب أحوالها يفر الناس منها ويفارقونها إلى غيرها، مخلفين وراءهم أحبتهم ودورهم وديارهم ومزارعهم، يتركون كل غال ونفيس، ينشدون الأمن والاستقرار ولو شردوا وتوردوا، ولو عاشوا لاجئين عند غيرهم، مغتربين عن بلدانهم، معدمين بقية أعمارهم، فالدنيا بأسرها لا تساوي شيئا بلا استقرار وأمان. فلا قيمة للقصور والدور والأموال والضياع إذا ضاع الاستقرار. وإذا فقد الاستقرار من بلد وعجز بعض من فيها عن مفارقتها كان بقاؤهم فيها جحيما عليهم لا يطاق، لما يلاقونه من الجوع والخوف والنقص. وأهل النار لو قدر لهم الخروج منها لخرجوا، فكان علمهم باستقرارهم فيها عذابا مضاعفا إلى عذابهم به، ولذا وصف قرارهم فيها بالسوء والبؤس. يقول تعالى: جهنم يصلونها وبئس القرار. وقال جل وعلا: إنها ساءت مستقرا ومقاما. يا أزهار الإسلام، هذه النعمة العظيمة، أعني نعمة الاستقرار في الوطن، هي الركن الأعظم الذي منحه الله تعالى للبشر،
ليصح عيشهم في الأرض ويستطيعوا عمارتها والقيام بأمر الله تبارك وتعالى. وفي قصة هبوط آدم عليه السلام إلى الأرض واستخلافه وذريته كان الاستقرار هو الركن الأول من ركني عيش الإنسان على الأرض وعمارتها. يقول تعالى: وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. أيها الأحبة، لما كان للاستقرار في الوطن هذه الأهمية البالغة في إصلاح أحوال الناس واستقامة دينهم ودنياهم، جاءت الشريعة الربانية تدعو إلى كل ما يؤدي إلى الاستقرار والأمان، وتقطع كل طريق تؤدي إلى الفوضى والاضطراب. وكان هذا أصلا متينا دل عليه القرآن الكريم والسنة المطهرة في إجراءات عدة. ومن تشريعات الإسلام لإدامة الاستقرار الأمر باجتماع الكلمة والنهي عن الاختلاف والفرقة، لأن الاختلاف يؤدي إلى الاضطراب والقتال فيزول الاستقرار. يقول تعالى: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. وقال تعالى: ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: يد الله على الجماعة. نسأل الله تبارك وتعالى أن يديم علينا نعمة الاستقرار في أوطاننا، وأن يصلح أحوال المسلمين، إنه سميع مجيب الدعاء. نفعني الله وإياكم بالقرآن الكريم. أقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.